لا تغدروا ولا تغلوا ولا تقتلوا وليدا ولا امرأة ولا شيخا فانيا ولا منعزلا بصومعة ولا تقربوا نخلا ولا تقطعوا شجرا ولا تهدموا بناء. والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه. أما بعد، فرئيس الحفل المؤقر وأعضاء لجنة التحكيم وإخوتي الكرماء، موضوعي معكم اليوم الإسلام دين الرحمة والإنسانية. أيها السادة، الإسلام بطبيعته دعوة عالمية، رسالة لكل الناس، كما قال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال تعالى: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. فالإسلام ليس رسالة شرقية ولا رسالة غربية، هو رسالة عالمية، رسالة إنسانية للشرق وللغرب، للعرب وللعجم، بل للجن والإنس، كما هو معروف في القرآن الكريم: يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. أيها المستمعون، لا شك أن الرحمة هي المقصود الأول من بعثة محمد صلى الله عليه وسلم ورسالته إلى هذا العالم. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام عبر عن نفسه تعبيرا بليغا معجزا في جملة فقال: إنما أنا رحمة مهداة، رحمة مهداة من الله إلى هذا العالم. ويقوم أساس الثقافة الإسلامية على حسن السلوك مع خلق الله، لأن الرب واحد والخلق عياله. وقد جاء في حديث النبوي: الخلق عيال الله، حق الخلق إلى الله من أحسن إلى خلقه. وتتجلى هذه الميزة في سائر جوانب الحياة الإسلامية، تتجلى في العبادات وتتجلى في المعاملات والأخلاق والتعامل مع الناس، بغض النظر عن الديانة والوطنية. فيا إخواني في الله، هذه شريعة تحيطها الرحمة من كل جوانبها، حتى الحروب، بل أبرز وأظهر وأجل ما تكون الرحمة المحمدية في حروب. قال النبي عليه الصلاة والسلام: لا تغدروا ولا تغلوا ولا تقتلوا وليدا ولا امرأة ولا شيخا فانيا ولا منعزلا بصومعة ولا تقربوا نخلا ولا تقطعوا شجرا ولا تهدموا بناءه. والنبي عليه الصلاة والسلام في غزوة أحد سقط في حفرة وشج وجهه وكسرت ثانيته وأصيب ما أصيب به، فقال له أصحابه وقد أشفق على ما أصابه فقال: لو دعوت عليهم يا رسول الله. فقال: إني لم أبعث لعانا ولكن بعثت داعيا ورحمة. اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. فيا إخوان، مع الأسف نحن المسلمين لا يتعامل بعضنا مع بعض بالرحمة، فضلا عن معاملتنا بها مع غير المسلمين. فالواجب علينا أن نتحلى بالرحمة في جميع الشأن من شؤون حياتنا، حتى نكون نحن بشريعتنا رحمة للعالمين. أكتفي بهذه الكلمات.